السلام عليكم، واش راكم البنات؟ ان شاء الله صحتكم تكون دايما مليحه. اليوم حباباتي راح تحضروا معايا كيف راح ندير شمعة المول تاعي. راح نديرهم بطريقه بسيطه وتني النتيجه مليحه في الاخر. فرحت بيهم عائلتي، استخدمت مواد كاينه في البيت ومتكلفوليش بزاف، وراح نوريلكم كيف خدمتهم. ذوبت الشمع الابيض، في كل شمعة احتجت 3 شمعات. وليمون اللي استعملتهم، انا اخترت لي كانت صغار تاع كوكاكولا على خاطر ساهل في الديمولاج، ساهلين تقدروا تنحوهم بسهوله. وتقدروا تستعملوا تاني العلب تاع ياغو. واللي ما عندهاش خلاه دير في كاس تاع قزاز يحمل السخانه، ومن بعد كي تجي ديموليهم تذوبهم في ماء باماري برك. نقطع الكانات تاع الكوكاكولا تاعي بالطريقه هذه، ونخلي الشمع يذوب في الوقت هذا. خليه على نار هاديه. ها الكانات تاعي كيف قطعتها. حندير 3. وبعد نجيب حاجة ثقيلة، حديد ولا، ونربط فيه الخيط تاع الشمعات هذاك اللي نحيته على الاول. تما كي يجي نحي الشمعات باه ندوبهم، نكسرهم ونحي هذاك الخيط باه ندوبهم، والخيط هذاك نستحفظ به. وبعد ندير عليه هذوم اللي عندي، هذوم لي كروشي، نربط الخيط فيه باه يجيني الخيط شغل هابط قد قد، ما يجينيش معوج. ونحطه في الكانات تاع الكوكاكولا، ونربطه من الفوق. انا عندي عفسه جديده جاتني سهله، اسهل من الكوردون ولا هيك. ندير بالمساك تاع القش كيما راكم تشوفوا كيما هكا. بعد ما داب لي الشمع تاعي، نصب الشمع بالعقل برك حتى نوصل للحجم اللي حبته. انا حبيتهم شمع متوسطين في الحجم والعرض. نديرهم بالطريقه هذه بشويه كيما راكم تشوفوا. ندير 3 كانات تاعي اللي وجدتهم. وبعد نخلي الشمع تاعي يبرد، لازم يبرد كومبليتمون، باه مش من برا من برا جمد ومن الداخل مازال مايه. كي ديموليوه يفسد لكم. مع العلم ديما تخلي شويه شمع على الاخر، على خاطر ديما يبقى فراغ من الفوق. يا اما تحكيه وتديريه قد قد، يا اما تخلي شويه شمع وتعاودي تصبيه باه يجيك قد قد. هاي الشمع تاعي جمد كيما راكم تشوفوا. راح نديمولي واحده قدامكم. هاي كيف ما جات ساهله خلاف الديمولاج. كيما جات. الخيط هذا طويل، تقدروا تقصوه كيما حبيتوا نتم تنقصوا فيه. كيفاه جا. درك راح نوريكم طريقه تاع التزيين تاعو. نجيب رسومات تقدروا ديروهم بالامبريمونت، وتقدروا تشريوهم واجدين من المكاتب. وتقدروا تكشما عندكم قصص قديمه، تقدروا تقصوا منهم اللي ما عندهاش خلاص. قصه قديمه هيك ما تحتاجهاش ولا هيك، ولا رسومات في كاش كتاب قديم تنحيوهم وتلصقوهم، ما كاش مشكل خلاص. المهم هاي كيف ما اللي ما عندهاش سيشوار. انا عندي سيشوار، مي حبيت ندير لكم الطريقه هذه سهله للناس اللي ما عندهاش سيشوار ولا حاجه هيك اللي دير السخانه. تقدري تجيبي شمعه وتسخني المغارف تاع القهوه، ديري غير بشويه فوق هذيك الرسمه حتى يخرج هذيك الليكيد تاع الشمع، ويلصق الصوره هذه في الشمعه بشويه بك حتى تكملي كل. انا درت ديكور ودرت اوبيليكس، ولا ديروا اسماء تاع. انا ما قدرتش ندير تاع اسم تاع الله وديك ولا سيدنا محمد، جاتني شغل ولا ايه قرانيه جاتني بعد كي تتحرق ما عطانيش قلبي. نديروا رسومات عاديه. لي كور هادو خدمتهم بورق ملون،
ولا تقدروا تامبريميو ديريكت من الانترنت الموديل اللي تحبوه. كيما راكم تشوفوا درت الشمعات فيه 3 وشمعة واحدة درت فيها الاسم تاع بنتي. كيما راكم تشوفوا هادم كيف كيف قطعتهم من الجورنال، درتهم في نحيت بالحروف اللي حبيتهم وحطيتهم في السكotش نورمال، سكotش هذيك الشفافة، ولصقتهم جاو هايلين. اي المهم وحبيت ندير شمعة اخرى، عندي كاس كيما هذا حبيت ندير حابة عندي فضالي شوية شمع، حبيت ندير منه شمعة، نحط الوردة هذه اللي عندي ديجا خدمتها في القناة، تقدروا تشوفوا الطريقة تاعها. واللي عندها وردة واجدة ولا وردة حقيقية دير لها حاجة حادة من الفوق تربطها ولا تلصقها وتحطها في الكاس، في قاع الكاس من تحت، تزيد حجر، تزيد لي باغ الحوايج مليحه اللي عندك تقدري تزيديهم، وقد ما كان الكاس كبير تجي خير، سيرتو كان طويل على هذا. بعد نعمرها بالماء كيما راكم تشوفوا. والخيط كيف كيف كيما قلت لكم قبل ديروا له حاجه ثقيله من تحت تربطوه فيه ونحطوه. ومن بعد نجيب الشمع وهو سخون ونصب العقل كيما هكا، ندير على الحواف كل حتى يجمد شويه، ومن بعد نحط وبعد نصب ضربة واحدة للأخير ونخليه يجمد. هذه هي الطريقة اللي خدمت بهم، ودوك نوريكم النتيجة بعد ما يجمدوا كامل. ألف صلاة وسلام على سيدنا محمد. هاي ليكم النتيجة، هاي الشمع اللي خدمتهم بالطريقة اللي نعرفها وبالمواد اللي عندي، وما تكلفوليش خلا جيست حق الشمع وفران، الباقي كلها من صنع منزلي وحوايج متوفرة في الدار، ما تكلفت لي حتى شيء. هاي ليكم بالصحة والهنا ان شاء الله. يعني حبيت نشارككم في التجربة تاعي تاع الشمع تاع المولد ونفرح معاكم. صحة مولدكم، تعيدوا بالخير والهنا وتعيشوا. خليوا لي كومنتار تاع اليوم، الصلاة على سيدنا محمد، وما تنسونيش في دعواتكم. ما تنساوش حبيباتي دعم الفيديو باللجام. اترككم في رعاية الله وحفظه. سلام حبيباتي.